خبر الخلائق سيد الحقائق مؤيدا وميدا وقيدا وساعدا وعاملا أظهر الورى أجدل الورى أبر الورى أعل الورى أكمل الورى أنور الورى أوسط الورى أمدة أروة عزمة أسوة أروة رأفة أتوبة أتوبة رحمة للورى إماما كاملا أمينا معينا محمدا أمينا أحمدا كبيرا كبيرا سراجا منيرا قيدا عزيما بنذر يسير كثير كثير بوقت جسيم بكتب مبين صعد إلى سدرة المنتهى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى ثم أوحى إلى عبده ما أوحى إنها جنة المأوى ثم نزل ثم بذل ثم هبط ثم فلق ثم فتق ثم جسد ونظر وحد الخلق أجمعين أسوة أحمد الحامدين أحمد بحمد محمد بحمود محمد بمحمود محمد بعبادة وإناث ونزاكة محمد بمساقة وحشمة وجلالة محمد بحمد وهند وهمد محمد بفكر وفقر وفقر محمد بجمال وجلال بخت وسخر وشوكة وقوة أسامة سلامة ولاية أبوة قدوة نبوة رسالة إمامة إمانة هداية نباية عدم وجدم وعدم وجدم وسوء فتان كتب بيان وعدم هنين وبدر وجزاء وأجر وزهر وعصر وجدل وقبر اللهم نشهد أنه رسولك الأمين الجميل الجليل الجميل الجميل بك دليل